صباح الخير. أهلا بيكم في حلقة جديدة. النهاردة حابب أتكلم عن اللغة العربية الفصحى واللهجات المختلفة. أعتقد في الفيديو ده هستخدم كلمات وتعبيرات صعبة شوية، فطبعا في سبتايتلز بالعربي وبالإنجليزي والفرنساوي، وفي لينك الدرس على الموقع بتاعنا في الوصف بتاع الفيديو. يلا بينا نبدأ. ليه اللغة العربية هي الوحيدة في العالم اللي فيها فرق كبير قوي بين اللهجات وبين الفصحى، لدرجة ان بعض الناس بتفتكر انها لغات مختلفة. طبعا اللغة العربية هي لغة قديمة، يعني محدش عارف عمر اللغة العربية بالظبط، بس يعني اكتر من 2000 سنة. وطبعا مع ظهور الدين الإسلامي فاللغة العربية انتشرت في دول ما كانتش بتتكلم عربي قبل كده، زي مصر، زي العراق، زي دول الشام، زي دول المغرب. فاللغة اتطورت تقريبا بشكل منفصل، إلى حد ما منفصل في كل دولة. وطبعا اللهجات بقت مختلفة جدا، لدرجة ان تقريبا اللهجات بتكون مش مفهومة. يعني مثلا لهجات دول المغرب صعبة جدا جدا بالنسبة لحد في الشرق، يعني مثلا في دول الخليج او في مصر صعب انهم يفهموا اللهجات بتاعت دول المغرب. فعشان كده طبعا اللهجات مختلفة جدا عن الفصحى. طب الفصحى جت منين؟ هو مع ظهور الطباعة، طبعا ده يمكن في القرن ال19، مع ظهور طباعة الكتب والجرايد وكده بدأت الناس تستخدم الفصحى. والهدف من الفصحى انها تكون قريبة من اللغة العربية القديمة الكلاسيكية، وفي نفس الوقت تكون مفهومة بالنسبة لمعظم الناس، لأنه في العالم العربي عشان لو حد هيجي يقرأ كتاب أو يقرأ جورنال يقدر إنه يفهم بسهولة الكلام اللي مكتوب في الكتاب أو في الجورنال ده. عشان كده في فرق بين الاتنين، في فرق بين الفصحى واللهجات. طبعا السؤال المهم هنا، اقدر اتعلم؟ اول سؤال، هل لازم اتعلم الفصحى او لا؟ تاني سؤال، ينفع اتعلم الفصحى مع اللهجة، مثلا المصري او اللهجة الشامية او الخليجية او اي لهجة؟ بالنسبة للسؤال الأول، في وجهة نظري الأفضل إنك تتعلم الفصحى، لأن هتحتاج إنك تقرأ كتاب أو تقرأ جورنال أو مثلا تكتب إيميل لو هتحتاج اللغة العربية في الشغل. فأعتقد مهم إن على الأقل تفهم أساسيات الفصحى. لكن طبعا لو بس عايز تتعلم اللغة عشان تتكلم مع الناس في مصر أو في سوريا أو في أي دولة، ممكن مش مهم قوي تتعلم الفصحى. السؤال التاني، هل ينفع أتعلم الاتنين مع بعض؟
في وجهة نظري أكيد ينفع، ودي حاجة كويسة جدا. وعلى فكرة لو هتخلط الاتنين، يعني لو بتتكلم مع حد وبتستخدم اللهجة وبتستخدم أحيانا بعض التعبيرات أو الكلمات من الفصحى، دي حاجة مش وحشة، بالعكس دي حاجة راقية، حاجة شيك، مش حاجة وحشة خالص. انك تستخدم تعبيرات من الفصحى، وانك تخلط الفصحى والعامية، دي حاجة في وجهة نظري مش وحشة. وناس كتير جدا من طبعا المتحدثين الأصليين بيعملوا كده. أتمنى الفيديو يكون عجبكم، وأشوفكم الحلقة الجاية.